بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وكما وعدتكم غنديرو واحد جوج ديال التمارين خاصين بالضبط ديال المعلم في المستوى. التمرين الاول جبتو من واحد الموحد، هو التمرين ماشي كامل لان كاين في التمرين شي نقاط مرتبطين بالضغط الجانبي هما عدات مستقيم، ومادام مازال ما شرحتوش فما درتش دوك الاسئله. التمرين الثاني ماشي من موحد محلي ولكن فيه بزاف ديال الاسئله خاصين بالضغط ديال المعلم في المستوى. مزيان، نبداو بالتمرين الاول. المستوى منسوب الى معلم متعامد ممنظم. نعتبر النقطتين A 1 و B 2 6. السؤال الاول، انشئ النقطتين. اذا غنرسمو معلم متعامد ممنظم النقطة O E G. النقطة الأولى A 1 إذا 1 في الأفاصيل 1 في الأراتب، هي هذه النقطة A. النقطة B 2 في الأفاصيل و 6 في الأراتب. 2 في الأفاصيل ها هي و 6 في الأراتب، يعني غنطلع الفوق ب6 ديال الوحدات. 1 2 3 4 5 6. هذه هي النقطة B. السؤال الثاني، حدد إحداثيتي المتجهة AB. إذا نطبقوا القاعدة. إحداثية المتجهة AB حسب القاعدة اللي درسنا في الدرس هي XB ناقص XA YB ناقص YA. نقوم بالتعويض. AB XB أفصول B 2 ناقص أفصول A 1 أطوف B 6 ناقص أطوف A 1. إذا إحداثيات المتجهة AB هي 1 5. كنكونو سالينا التمرين الثاني. السؤال الثاني. السؤال الثالث، حدد إحداثيتي النقطة C بحيث يكون رباعي OABC متوازي أضلاع. O نجيب نرسمو باش يبان لكم. O A B C خصو يكون متوازي أضلاع. إذا غتكون هكا، ها هو متوازي أضلاع، واخا ما رسموش مقاد ولكن ها هو متوازي أضلاع O A B C. إذا غير من الشكل راه كتبان لي إحداثية النقطة C غتكون هي 1 5. لاحظتوا 1 5. دونك مبدئيا حنا عرفناها غير مبيانيا، دابا نجيو نبينوها جبريا بالحساب. كيفاش نبينوها؟ بالحساب. ما معنى او ا بي سي متوازي اضلاع؟ معناه ان المتجهه او ا كتساوي المتجهه سي بي. هذا هو التعريف ديال متوازي اضلاع. متوازي اضلاع هي المتجهه مع المتجهه اللي مقابله ليها خصهم يكونوا متساويين. اذا او ا بي سي متوازي الاضلاع، إذا المتجهة OA تساوي المتجهة CB. وهذه في الدرس ديال متوازي الأضلاع لكن شرحناها. OA كتساوي CB. شتي يمكن لك تكتشفها غير هنا كاع لما كنتي شايف الشكل. المتجهة OA كتمشي من هنا لهنا، المتجهة CB كتمشي من هنا. هاد OA خصها تساوي CB. دير الخدعة باش تكتشفها. إذا شنو هي الإحداثيات ديال المتجهة OA؟ الأفصول ديال او ا هو الأفصول ديال ا ناقص الأفصول ديال او. خصو يساوي الإحداثيات ديال المتجهة سي بي. الأفصول ديال بي ناقص الأفصول ديال سي. القاعدة ديال الأفصول ديال المتجهة، أفصول المتجهة هو أفصول النقطة الثانية ناقص أفصول النقطة الأولى. أفصول النقطة الثانية ناقص أفصول النقطة الأولى. نفس القضية بالنسبة للأراتب. إيكغيك ا ناقص إيكغيك او يساوي إيكغيك بي ناقص إيكغيك سي. ونقوم بالتعويض الآن بالنقط اللي عندي. إكس أ أفصول أ هو 1 ناقص أفصول أو هو 0، لأن النقطة أو هي أصل المعلم. أصل المعلم الإحداثي ديالو 0 0. إكس بي 2 ناقص إكس سي هو اللي كنقلبو عليه. السؤال حدد إحداثيتين النقطة سي. ها إكس غنخليه. إكغيك أ 1
ناقص إكغيك أو صفر. إكغيك بي 6 ناقص إكغيك سي غنخليه. إذا 1 يساوي 2 ناقص إكس سي. 1 يساوي 6 ناقص إكغيك سي. غنجيب إكس سي لهنا، غنحيد ليه الناقص ديالو فغيولي إكس سي يساوي 2 بقات بلاصتها، والواحد غيمشي للطرف الآخر غيولي ناقص 1. نفس القضية إكغيك سي غنجيبو لهنا، غيولي إكغيك سي يساوي 6 بقى بلاصتو، واحد مشى عندو غيولي ناقص 1 يساوي هنا 1 وهنا 5. إذا إحداثية النقطة سي هي 1 5. إلا تذكرتو راه هو الشي لي قلت لكم تخرج لنا 1 5 غير مبيانين راه بانت ليا وجبريا حنا بيناها. وكنكونو سالينا التمرين الأول وندوزو للتمرين الثاني. التمرين الثاني عندي معلم متعامد ومنظم. ما كانش خصني نصلح المعلم، كان ماشي مشكل. وغنمثلو 3 ديال النقط. النقطة أ جوج واحد، غنسمي بعد هذا أو إي جي. نمثلو النقطة جوج واحد، دونك جوج ها هي واحد الفوق، ها هي النقطة أ. النقطة بي 5 2، دونك 0 1 جوج 3 4 5 و2 يعني غنطلع الفوق ب2. ها هي هذه النقطة بي. النقطة سي 3 ناقص 2، 3 ها هي وناقص 2 يعني ننزل لتحت. هذه هي النقطة سي. حدد إحداثيتي المتجهة أ بي. السؤال الثاني إحداثيتي المتجهة أ بي. أ بي إكس بي ناقص إكس أ إكغيك بي ناقص إكغيك أ. الآن نقوم بالتعويض. أ بي إكس بي 5 ناقص إكس أ 2 إكغيك بي 2 ناقص إكغيك أ 1. إحداثيات المتجهة أ بي هي 3 1. السؤال الثالث استنتج المسافة أ بي. عندنا قاعدة ديال المسافة أ بي أن أ بي تساوي جذر إكس بي ناقص إكس أ أس 2 زائد إكغيك بي ناقص إكغيك أ أس 2. ولاحظتو هنا سولو استنتج ماشي عاود حسب، ما تعاودش ضرب تمام على والو. إكس بي ناقص إكس أ راه هو هذا اللي لقيناه 3، غنجي نعوضو مباشرة ب3. إذا هي 3 أس 2 زائد إكغيك بي ناقص إكغيك أ راه هو هذا اللي لقيناه 1. إذا 1 أس 2 اللي هي 9 زائد 1 اللي هي جذر 10. إذا المسافة أ بي تساوي جذر 10. واحسب المسافة أ سي. أ سي تساوي، هنا غنطبقو القاعدة إلا ما حسبناش الإحداثيات ديال المتجهة أ سي من قبل. إذا إكس سي ناقص إكس أ أس 2 زائد إكغيك سي ناقص إكغيك أ أس 2 يساوي، نقوم بالتعويض. إكس سي 3 ناقص إكس أ 2 أس 2 زائد إكغيك سي ناقص 2 ناقص إكغيك أ 1. إذا ناقص 1 أس 2 يساوي جذر 3 ناقص 2 هي 1 أس 2 زائد ناقص 2 ناقص 1 هي ناقص 3 أس 2. هذا غيعطيني 1 وهذا غيعطيني 9. 1 زائد 9 هي جذر 10. إذا مباشرة قبل ما يسولك كاع خصك تنتبه بأن أ بي كتساوي أ سي جذر 10 جذر 10. ولا كتستخدمها في السؤال الرابع. انتبهتو السؤال الرابع اش كيقول؟ استنتج طبيعة المثلث أ بي سي بما أن أ بي تساوي أ سي. فاستنتاج إذا المثلث أ بي سي اش غيكون؟ متساوي الساقين. متساوي الساقين في أ ولا رأسه أ. السؤال الخامس حدد إحداثيتي النقطة دي
ليكون الرباعي أو بي سي دي متوازي الأضلاع. نجيو عاوتاني نمثلوه. أو بي سي دي. إذا كملنا متوازي الأضلاع غنحاول نرسمو أو بي سي دي. إلا بغيتي تكمل متوازي الأضلاع غدير هكذا هكذا باش يكون الرباعي أو بي سي دي متوازي أضلاع كما درت في التمرين الثالث. يعني خص المتجهة أو بي تساوي المتجهة دي سي. غنكتبها أو بي سي دي متوازي الأضلاع. إذا المتجهة أو بي تساوي المتجهة دي سي. إيوا ونعوض بالإحداثيات ديال المتجهتين. الأفصول ديال أو بي هو إكس بي ناقص إكس أو يساوي الأفصول ديال سي دي هو إكس سي أو دي سي هو إكس سي ناقص إكس دي. ونفس القضية في الأراتيب إكغيك بي ناقص إكغيك أو يساوي إكغيك سي ناقص إكغيك دي. نقومو بالتعويض. إكس بي 5 ناقص إكس أو 0 إكس سي 3 ناقص إكس دي هو اللي كنقلبو عليه. إكغيك بي 2 ناقص إكغيك أو 0 إكغيك سي ناقص 2 ناقص إكغيك دي. إذا 5 يساوي 3 ناقص إكس دي و 2 يساوي 2 ناقص إكغيك دي. إذا الاستنتاج هنا أن إكس دي غنجيبها للطرف غتولي 3 ناقص 5. 3 بقى بلاصتو الخمسة مشات ليه ناقص 5. إكغيك دي غنجيبو لهنايا غيولي 2 ناقص 2. إذا إكس دي يساوي ناقص 2 و إكغيك دي يساوي 0. إذا دي ناقص 2 0. شكون هو متوازي الأضلاع أو بي سي دي؟ أو بي سي دي. كاين شي خطأ درت واحد الخطأ هنا. نتاش خرجنا غلطة. كتلاحظوا ناقص 2 رجعتها هنا 2 هنا ناقص 2. إذا هنا ناقص 2 إذا تعطيني ناقص 2 ناقص 2 هي ناقص 4. إذا هنا ناقص 2 ناقص 4 لاحظتوا راه هي هذيك. شوف 0 ناقص 1 ناقص 2 وغنزل 0 ناقص 1 ناقص 2 لاحظتوا زدت هنا ناقص 3 ناقص 4 هي الإحداثيات ديال النقطة دي. إذا داكشي رسمنا تما هو هذاك راه كنت ناسي هنا هاد الناقص هادي. وهكذا نكونو سالينا السؤال الخامس. ندوزو السؤال السادس. نمسح هنايا السؤال السادس. حدد إحداثيتي النقطة أ مركز متوازي الأضلاع أو بي سي دي. مركز متوازي الأضلاع يعني غندير القطرين والنقطة ديال تقاطع القطرين راهي مركز متوازي الأضلاع. وبما أنه متوازي الأضلاع فكنعرف بأن هذه النقطة هذه كتمثل منتصف القطعة بي دي ومنتصف القطعة أو سي. إذا أ غنجي نكتب أ مركز متوازي الأضلاع أو بي سي دي. إذا أ منتصف القطعة أو سي. نخدم غير أو سي حيت أسهل لأن أو 0 0. بالإضافة أن النقطة دي حنا اللي لقيناها. إلا كنتي غالط مثلا في الدي وجيتي خدمتي بها حتى هنا فغتغلط حتى تما. أما إلا خدمتي غير بأو سي أو راه عندك والسي راه عندك. إذا غتخدم بدون ما تعتمد على النتيجة اللي خرجت لك هنا اللي يمكن تكون خاطئة. هادشي علاش كنفضل نخدم بأو سي. إذا إكس أو يساوي إكس أو زائد إكس سي مقسومة على 2. إكس أو 0 زائد إكس سي 3 مقسومة على 2 اللي هي 3 على 2 اللي هي 1.5. و إيكغيك أو يساوي إيكغيك أو زائد إيكغيك سي مقسومة على 2. إيكغيك أو 0 زائد إيكغيك سي ناقص 2 مقسومة على 2 اللي هي ناقص 2 على 2 اللي هي ناقص 1. إذا إحداثيات النقطة أ هي
3 على 2 ناقص 1، 1.5 ناقص 1. وهنا غتلاحظوا هاد نقطة التقاطع هادي إلا بغيت الإحداثيات ديالها غنسقطها على محور الأفاصيل ونسقطها على محور الأراتيب. الإحداثيات ديالها هنا جات في النصف، هذا 1 وهذا 2، إذا هذا 1.5 هي 3 على 2. وإلا سقطت على محور الأراتيب جات في النقطة ناقص 1. إذا الإحداثيات اللي خرجوا لي هنا مطابقين مع داكشي اللي خرج لي مبيانيا. إذا هكذا نكونوا سالينا التمرين، ونشوفكم إن شاء الله في الدرس الجاي أو في تمارين جديدة. السلام عليكم ورحمة الله.